شوفوا شوفوا شوفوا، اويلي يما قلبي. البروكلي بيها يخبل. هاي يا حلوين، هنا نقوم نسوي معكرونة بالبشاميل ويا صدر دجاج. هيجي جاي على بالي صدر دجاج. so هنا انطيت ال chicken تحميصة سريعة، راح اخلي عليها هيل، فلفل اسود حب، ورق غار، وصلاية واحدة. شوفوا شلون سويت ال chicken كلها مكعبات وبعدين خليتها. شيل الزفرة منها. okay، هنا أنا خليت المعكرونة وخليت وياها شوية زيت على مود تنسلق. حضرت مشروم وراح اخلي من عندي بروكلي هم. ال chicken استوى ويانا، so اشيله على صفحة وراح اصفي المي مالته لانه راح احتاج المي للصوص البشاميل. راح اسلق البروكلي هيجي سلقة سريعة. okay، المعكرونة صفيتها، اغسلها المي بارد. راح ابلش اسوي صوص البشاميل. راح نحتاج butter، جوزة الطيب مبروشة هسه برشتها، فلفل اسود، ماجي دجاج، حليب، طحين، ومية الدجاج. okay، هسه راح انزل طحين ويا ال butter ويا الزبد على مود يتحمصون سويا. هسه راح انزل جوز الطيب وفلفل اسود وماجي دجاج، خليه شوية حليب ومية الدجاج اللي سلقتها. okay، صوص البشاميل صار جاهز همينه. يلا خلونا نبلش. okay، كلها صارت okay بهذا البايركس اللي هو ماشروم، صدر دجاج، معكرونة والبروكلي. هسه انزل فوقهم الصوص، اخبطهم كلهم سوية. شوفوا، هسه اخر شي راح اخلي cheddar cheese. اللي عنده موزاريلا يحط موزاريلا. to the oven. يا عيني يا عيني، شوفوا المنظر. okay، خلوني اذوق وياكم بعدين نروح ناكل. يا عيني يا عيني، let's try. فظيعة. المعكرونة بالبشاميل كلها طلعت so good.